عارف اللحظة اللي بتحس فيها إنك خلاص تعبت؟ الطريق تقيل، الحلم بعيد، وإنت مش قادر تشوف أي نتيجة؟ الحقيقة إن اللحظات دي بتيجي لكل واحد فينا، ومفيش إنسان ناجح في الدنيا دي إلا ومر بيها. خليني أحكي لك قصة صغيرة. كان في شاب اسمه يوسف، حلمه يفتح مشروع صغير. بدأ بحماس، قعد شهور يحاول ويتعلم، بس في نص الطريق حس إن بيغرق. مشاكل، فلوس قليلة، وإحباط من حواليه. كل يوم كان بيقول لنفسه يمكن ده مش طريقي، يمكن أنا فاشل. لكن يوم من الأيام قرر قرار بسيط جدا: أنا مش هقف حتى لو مشيت خطوة واحدة صغيرة. الخطوة دي كبرت وبقت خطوات، وبعد سنة بقى عنده مشروع ناجح. وكل اللي شافوه في البداية محبطين بقوا بيقولوا إزاي عمل كده؟ السر كله إنه ما كملش استسلام. يمكن النهاردة أنت مكان يوسف قبل ما يقرر يكمل، حاسس إنك تايه، أو إنك مش قادر، أو إنك واقف مكانك. بس خليني أقولك، التعب مش علامة فشل، التعب هو علامة إنك ماشي في الطريق الصح. اللي مش بيتعب أصلاً مش بيحاول. ركز معايا في النقاط دي. 1. ادي لنفسك مساحة ترتاح. التعب مش معناه توقف للأبد، التعب معناه خد بريك صغير علشان ترجع أقوى، زي البطارية اللي لازم تشحنها. 2. افتكر ليه بدأت. يمكن بدأت علشان حلم كبير، أو علشان تثبت لنفسك إنك قادر، أو علشان تبقى نسخة أقوى من اللي أنت عليه دلوقتي. لو فقدت الدافع افتكر السبب الأول. 3. جزأ الطريق. المشكلة إننا ساعات بنبص على الهدف الكبير ونحس إنه بعيد، لكن لو قسمته خطوات صغيرة هتلاقي نفسك بتتحرك أسرع من اللي متخيله. 4. قارن نفسك بنفسك مش بالناس. ما تشغلش بالك باللي حواليك، لأن كل واحد ليه ظروفه وسرعته. النهاردة أنت أحسن من امبارح، ده أكبر إنجاز. 5. ابعد عن السلبية. في ناس ممكن تحبطك بكلمة أو تقلل من حلمك. خليك مع اللي يشجعك ويشدك لقدام، حتى لو عددهم قليل. وأنا بقولك دلوقتي، كل خطوة صغيرة بتقربك. يمكن أنت دلوقتي على بعد خطوة واحدة بس من التغيير اللي مستنيه. ما تستسلمش دلوقتي، لأنك لو وقفت هتضطر تبدأ من الصفر تاني. شد حيلك، خد نفس عميق، وكمل. يمكن اللحظة اللي جاية تكون هي اللحظة اللي تغير حياتك كلها. وأنا عارف إن الفيديو ده مش صدفة إنك شفته دلوقتي. يمكن دي الرسالة اللي كنت محتاجها علشان تكمل. ولو حسيت الكلام لمس قلبك، ما تخليش الرحلة دي تبقى لوحدك. اشترك في القناة وفعل الجرس علشان تلاقي دايما رسالة تدعمك وتفكرك إنك مش لوحدك. فاكر يوسف؟ انت كمان ممكن تبقى زيه، بس لو قررت تكمل. فما توقفش دلوقتي، الطريق لسه قدامك ومستنيك.